Oui، السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا غاية، ان شاء الله تكونوا لاباس. جيناكم فيديو جديد وفكرة اسطورية خاوتي، ورانا في كل فيديو جماعة نختاروا معنا ثلاثة فائزين يربحوا معنا خاوتي Booyah Pass. اما اليوم راح نختاروا معنا ست فائزين يربحوا معنا، ثلاثة يربحوا معنا Booyah Pass كالعادة، وثلاثة الاخرين واحد يربح معنا كود تاع الرخصة هذه، والثاني يربح معنا كود تاع الماك هذا سلاح الماك، والثالث يربح معنا كود تاع هذا الشفرة. وشكون اللي يربحوا معنا خاوتي؟ اللي يكون داير اشتراك ومفعل جرس ويديرنا like على الفيديو ويعلق بال ID تاعه، واهم حاجة ال partage، تبارطاجي الفيديو لصحابك، هذا مكان. وان شاء الله تكون معنا من الفائزين. والفائزين كيفاش راح نعطيهم الجوائز تاعهم؟ ندير ال ID تاعهم، نبعث لهم طلب صداقه، كي يقبلوا طلب صداقه نعطيهم الجوائز تاعهم. المهم خاوتي، فيديو اليوم واش هو؟ واش راح يكون فيديو اليوم خاوتي؟ غادي ندخلوا المتجر غامض اللي حطوه ونسبينو جماعة، ان شاء الله يكون عندنا الحظ وصاي نجربوا حظنا، مشي نسبينو. بسم الله خوتنا، جرب حظك. عندي مدة خوتي متجر غامض ما طاحليش فوق 80. تخيلوا خوتي متجر غامض طاح فوق 80، تخيل فقط. جرب حظك. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، let's go. 78، 78 خوتي مليحة. نشوفوا واش حطونا في ذا المتجر الغامض. واش هذه؟ هذه رقصة خوتي حطوها لنا في المتجر الغامض، وحطونا صح token تسبيني بيها. نزيدو نشوفو معنا الاشياء اللي حطوها. وهادو الصناديق تاع سكينات، وهذا تاع الصندوق تاع اللي يطور بالاسلحة. وحطونا هادو الاصوات، هادو اصوات خاوتي يعجبوني. خلينا نسمعو نشوف تاع الطفلة. このまま払うわよ。勝った。アホくさ。 ما هذا الطفلة كيقولوا تاع الاولاد يجوا شابين اصوات. نديرو تبديل. هذا واش خوتي؟ هذه حقيبة، حقيبة مليحة. حطوا معنا skin تاع بنت، skin تاع البنت هذا. انا ما نعرف skin تاع البنات، البنات هما اللي يقولون est-ce que skin شباب ولا لا. حطوا معنا قسائم. انا خاوتي سكينات اني حارقهم، سما القسائم ما عندي ما ندير بيهم. ثم خاوتي اليوم نحرقوا متجر الغامض حرق. بسم الله، نرجعوا للواجهة الأولى. واش نديرو خاوتي؟ لازمنا خاوتي نخسروا 100 جوهرة باش نقدروا نشرو هذا ال skin. نجيبو هذه أول حاجة، نجيبو هذه، جبناها حسنا. جبنا هذو الأصوات صح. دروك خاوتي واش نجيبو؟ نجيبو هذا الصناديق اللي طورو، نجيبو max 20 صندوق قليلة معليش. هذه وقيلة عندي خاوتي، عندي ولا ما عنديش؟ لا لا، تبالي ما عنديش. نجيبو معنا la veste هذه صح. روح دروك خاوتي نجيبو هذه الرقصة، 120، 220 جوهرة دير رقصة شوية، نعطيها شوية تقييم يعني مليح. داونا الواجهة الأخرى، رجعوني الواجهة الثانية، مازال ما نحرق أنا. صبروا خاوتي، لازم نحرقوها حاجة ما نخلوهاش. نجيبو هذا السيف، نجيبو هذا skin البنت. واش نزيدو نجيبو؟ السيف هذا جبناه دروك خاوتي ولا راني غالط؟ سي هذا سيف واحد اخر. نزيدو نجيبو هذا السيف الثاني. هذو خاوتي واش يكون فيهم؟ هذو خاوتي ما عندي على نجيبهم. هذو الصناديق خاوتي ما نحوش هذو السكينات، يعني هذو الصناديق ما فيهم حتى فائدة، زعما ما غاديش نجيبوهم. وهذه خاوتي token مانيش عارف لا من تسبيني، هذا نسبيني عليهم بالجواهر، زعما ما نجيبهمش هذو الصوالح اللي حاطينهم هنا. نجو للجهة الثانية، نجيبو هذه الحقيبة 110 جوهرة. قسائم، هذو قسائم خاوتي نسبينيت انا، سما ما عندي ما ندير بيهم. نجيبو هذه تاع السلاح اللي يتطور، نجيبو max. واش نزيدو نجيبو معانا؟ نجيبو هذا التريكو هذا، نجيبو معانا هذه الثلجة. لازم خاوتي نحرقو المتجر الغامض، نحرقوه خاوتي. ماذا بيا انا المتجر الغامض لو كان يكبرو خاوتي، يعني المتجر الغامض راه صغير بزاف خاوتي، كون راهم يزيدو معنا اشياء بزاف، يعني خلي الناس تشتري، يعني تقريبا اشياء. يعني كل الناس عندها يحطوا فقط الاشياء يعني مثل الرقصة و skin تاع البنت وهذه تاع اللي تطور السلاح هذه، يعني ديما الاشياء نفسها خاوتي. يعني لو كان يغيروا لنا المتجر الغامض ويحطوا فيه صوالح بزاف يعني تكون فيه حماس. يعني المتجر الغامض راه قاعد هو هو هاهم خاوتي، يعني ديما يحطوا لنا هذو الصناديق وهذو الصوالح. دروك خاوتي واش نجيبو جماعة؟ نجيبو skin تاع البنت، بسم الله. وهكا خاوتي نكونوا حرقنا متجر الغامض. صبروا نجربو skin تاع البنت، est-ce que مليح ولا لا. نحو هذه ما نديروش تزويد. روحوا خاوتي صبروا شو نلبسو skin تاع بنت ومن بعد ساهل. نلبسو skin تاع بنت خاوتي ونجربو معانا. البس skin تاع بنت، واش نديرو؟ ندخلو نجربو skin اللي جبناه من متجر غامض. شوفوا est-ce que skin شباب ولا لا. هذا هو skin اللي جبناه، هذا ولا خاطي؟ هذا هو c'est bon. نلبسو كامل، شعر مليح، حنا نلبسو كامل خاوتي من بعد نقصو منه، نديرو تزويد كامل. تبالي انا هذا skin خاطي تلبسو كامل والله اعلم، كامل يجي شباب والله اعلم. انا خاطيني skin تاع بنات، ما نرجعو skin تاعنا احسن. وخاوتي رانا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش المسابقة، فقط partager وحط ال ID تاعك وان شاء الله تكون من الفائزين، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، وتهلاو.